نقولوا اليوم بغينا نذكروا على هاد ال massacre اللي طرا في 30 سنة هذه، ولكن massacre ما خصوش يحيد من بالنا، هو صبرا وشتيله، 5000 victimes في 3 ايام. وبغينا surtout، انا ال message اللي بغيت ندوز هي كمغربيه، كمواطنه مغربيه، ما نقبلش اي واحد اللي حاكم هذه البلاد يدير تطبيع مع اسرائيل ومع الكيان الصهيوني. هادشي ما خصناش نسكتوا عليه. يعني خصنا اولا نقولوا لهاد الناس اللي كيحكمونا ما ديروش تطبيع مع الكيان الصهيوني، وثانيا حنا كمستهلكين مغاربة ما خصناش لا.